لا مسؤول لا احد يجيها. والله بعد شو اقول لك؟ انت من زمان جلطة؟ لا، صار 3 سنين. 3 سنين غير من زمان. أيوة. شيء صار 3 ساعات، اذا 3 سنين مو من زمان، يعني تريد تنجلط قبل 40 سنه؟ غير صار لك 3 سنين. بس وقفت برجلي. ها؟ وقفت برجلي. برجلك. اي. نسال الله سبحانه يشافيك ما الله والديك. ويوفقك ما الله والديك. ويعافيك. الله يستر عليك. يا هيبة المنطقه، انت هنا. ما الله والديك. انت هنا ابن رسول الله، تتبرك بهذا الاسم الناس. الله يوفقك. هذا من طيبك. الله يعزك. الله يسلمك. ايه، ما تشتغل انت؟ لا والله ما. حتى قبل الجلطة ما تشتغل؟ لا، قبل الجلطة اطلع بالعشاير هاي. عشاير شو تسوي؟ طالب. هي طلايب العشاير شغل؟ لا. لا، انا احكي لك شغل شغل. لا، ما عندي شغل. لا قبل الجلطة ولا بعد الجلطه؟ اي والله. اي صح، شلون مو خوش هاي. اسوي. يعني قبل الجلطة ما تشتغل، ورا الجلطة ما تشتغل. أي. هل بقيت انت بالحواسب؟ اي والله. اي، لان طيب، رحمه الله. لان عمل ماكو. اي والله، تقول عمل ماكو. اي. والوظائف ما يوظفون الشباب هاي الدولة. هو الشباب ما يوظفونها، يوظفون المجلوط. والله ما ادري. هاي وين لاقيها سيد؟ الله يعزك. الله والديك. الله يوفقك. هسه احنا بيش نخدمك؟ بيش نساعدك؟